السلام عليكم. اليوم غادي نشوف معكم لي بوتيت بواط دو كونجيلاسيون ديال لا تاي 170 ام ال 170 مليلتر. لا بواط كتكون من لا باز ومن لو كوفركل. عندنا بالنسبه لا بواط الخاصيه ديال لي بواط دو كونجيلاسيون هي لا سوبليس، سيتادير اي حاجه تنعرفوها ملي كتكونجلا كتزاد في لا فورم ديالها. هادشي علاش هاد لي بواط عندهم الخاصيه ديال لا سوبليس، حيت كيتماشاو مع لا نوفيل فورم اللي كتخاد داكشي اللي كياخد داكشي اللي كتكونجليو فيها. اون فوا تتحيدوها صافي تترجع لا طاي النورمال ديالها. ديجا هادو اللي عندي انايا عندهم 3 ans دابا، باش ديجا كنستعملهم هما بحال باقيين جدادين. لان علاش هنا هاد لابارتي ديالهم ملسه وديجا وعندهم حتى لو كونترول كولور، ستادير واخا كديروا فيهم توسكي صوص ولا شي حاجه فيها شي لون خرقوم ولا هذا ما كتشدش لكم اللون نهائيا. ها هو الدليل، انا كما قلت لكم هادو عندهم 3 سنين وانا مازال تنستعملهم. هذا الداخل ديالو ملس باش دغيا تيهبط لو كونتوني اللي دايرين فيهم باش يتجمد. وهنايا عندهم وهنايا ساتيني، هنايا حرش باش بور ايفيتي لي ريور، باش ما كيتجرح لكم حتى شي حاجه. ودائما لي بواط دو كونجيلاسيون هنايا غادي تلقاو فيهم بحال هاد النجيمات هادو، فوالا كتشوفوهم هادو هذا هو لانديس باش كيقول لكم باش كتعرفوا بان هاد لي بواط راه كيصلحوا للكونجيلاسيون، لان عندهم هاد الخاصيه ديال لا سوبليس. وحتى دوما او ابري دوما جو سي كيقدروا يوقعوا لينا دي زاكسيدون، واخا تطيح لكم من لو كونجيلاتور ما تتهرس ما حتى شي حاجه. هنايا لا فونت الخاصيه عاوتاني هنايا عندها هاد لي بيي اللي بانوا لكم هنايا خارجين، وهنايا كاينه هاد لا بارتي اللي هي خاويه. لافونتاج ديال هادو سي كو ملي تتسدوها وتديروا بحال هكا بواطه فوق بواطه، هنايا كيبقى دوز لايغاسيون. هاد الخويه اللي عندكم هنايا لتحت كتبقى كدوز منها لايغاسيون. هانتوما شوفوا معايا كتبقى دور كيبقى يدور الهواء، دوكو كلشي كيبرد لكم في دقه واحده. الوغ الخاصيه ديال غتقولوا لي هادو سي دو بوتيت بواط لعيبات كوم دي جوي، اش غادي ندير فيهم ولا اش غادي يصلحوا ليا؟ او كونطرير سي تري براتيك هاد لي بوتيت بواط، لان با مال دو فوا كيبقى لينا غير شويه القزبره ولا المعدنوس. وحنت ديما تنقول لكم ان بور اون ميور conservation il faut adapter la quantité مع la boîte adéquate. دوكو ملي تيبقى لكم غير شويش ضروري تقلبوها في اون اوتر بواط. ملي كتبقى لكم غير شويه القزبره والمعدنوس كديروا هنايا، ملي كيدير لكم شويه تبقى لكم غير شويه لاصوص طوماط كديروها هنايا. اوسي بالنسبه كو سوا الوليدات ولا ميم بور لي غرون، ملي كتبغيو توجدوا ليهم دي بار انديفيدويل كو سوا بحال دابا الكفته تقدروا من الاول تديروا دي بار انديفيدويل في هادو. تديروا لا باتا بيتزا تقدروا تقطعوها طريفات. انا باغ اكزومبل هادي دايره فيها الزبده بلديه لان ما تنكونسوميهاش بزاف، دوكو باش ما تخسرش ليا وباش ما نبقاش كل مره حل سد نقسمها طريفات صغار بحال هكا وتنديرها في لو كونجيلاتور. بالنسبه للناس عاوتاني اللي كيوجدوا الجبن في الدار، ممكن حتى هما كديري لا كونتيتي اللي بريباري في الريفريجيراتور، تتخليو غير لا بارتي ا كونسومي و لوطر بارتي كتقسموها هكا طريفات صغار وتتخليوهم في هاد لي بواط دو كونجيلاسيون. سي فريمون تري براتيك. حاولوا تستافدوا منهم او ماكسيموم.